السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل الجزء الثاني من lesson 4. بيتكلم عن الجزء الثاني، بيتكلم عن living organism. Classification of living organism according to the way of feeding. يعني ايه؟ بيقسم living organism دول على حسب طريقة أكلهم، بيتغذوا ازاي. تمام؟ لازم أعرف قبل ما أقول أي classification، أي تصنيف، أعرف هو بناء على إيه أو على أساس إيه. يعني مثلا لو أقول لك قسم كلاس عندك، هنقسمه لإيه؟ هتقولي أقسمه إزاي يا ميس؟ هقسمه مثلا أولاد وبنات، ولا هقسمه شاطرين وضعاف، ولا هقسمه طوال وقصيرين؟ لازم أعرف البيزك أوف classification عشان أعرف إيه أنا بتكلم عن إيه أو أنا هقسم إزاي. تمام؟ فهنا بنقول classification of living organism according to the way of feeding. ازاي بيتغذى؟ عندي حاجة اسمها producers. تمام؟ يعني ايه producers؟ they are living organisms that can make their own food. بيعملوا أكلهم by themselves، يعني بيعملوا أكلهم ايه؟ بنفسهم through the process of photosynthesis process. بأكد أنا بقسمها photosynthesis process. يعني ايه؟ يعني البروسيس دي بيعمل بيها البلان الأكل بتاعه. تمام؟ طيب احنا قلناها قبل كده. طيب عندي الاكزامبلز اوف producers. الاكزامبلز بتاعت البروديوسرز زي مين؟ عندي green plants, algae, types of bacteria. تمام؟ انواع من البكتيريا مش كلها. طيب نكمل كده. نمبر 2 consumers. الكونسيومرز دول اي living organism بيتغذى على البلانت or animal. تمام؟ طيب هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي consumers are the living organisms، كائنات حية depending on، تعتمد على producers to get their own food. تعتمد على البروديوسر في أكلها. ناخد بالنا بقى من الجاي ده directly or indirectly. يعني ايه directly؟ يعني أنا باكل البلانت بصفة مباشرة. يعني أنا باكل مثلا الكارت، باكل مثلا أي نبات أنا باكله، ده بعتبر دايركت. عندكم بتاكلوا فاصوليا، بتاكلوا بسلة، بتاكلوا كل ده باسمه ايه؟ بسميه كل دي بلانت. فأنا بقول ايه؟ بعتمد عليها دايركتلي. تمام؟ يعني بصفة مباشرة. تمام؟ طب indirectly ازاي؟ إن أنا مثلا باكل تشيكن، باكل الفراخ بدل هيكون نبات. تمام؟ فبالتالي أنا وصلني الفايدة اللي هو بياكلها من النبات بطريقة غير مباشرة. تمام؟ examples of consumers. consumers زي مين؟ عندي cows, sheep and chicken and so on. animals feed on producer اللي هو green plant. تمام؟ lion, snake، أي animal عندي تمام بيتغذى على الكونسيومر، برضو بعتبره إن هو إيه؟ consumer. يعني بياكل بياكل الجرين بلانت، بياكل الانيمال، بعتبره consumer. طيب عندي هنا ايه؟ بيقول ايه؟ previously fed on the producer، لان هو اصلا كان بياكل ايه؟ producer. يبقى عندي ايه؟ حاجه اسمها decomposers. دي نمبر 3 decomposers. يعني ايه decomposers؟ طيب هنشوف هنا ده عباره عن عيش في عليه عفن، وده عبارة عن برضو أورنج، برتقانة عليها إيه؟ عفن. بيقول لي the root formed. root أخدناها قبل كده في الترم الأول. roots يعني إيه؟ يعني العفن. formed on the bread and orange. تمام؟ اللي بيتكون هنا وبيتكون هنا is a living organism، عبارة عن كائن حي. السواد اللي إحنا بنشوفه أو الخضار اللي إحنا بنشوفه ده called fungi which known as decomposers. بيسميه decomposers يعني كائن محلل بيفكك. طيب decomposers عبارة عن إيه؟ living organisms can't make their own food by themselves. ما بيقدروش يعملوا أكلهم بنفسهم. بس هل بياكلوا زينا كده؟ لا. بيقول لي هنا إيه؟ ليه بقى؟ طب في الأول بيقول لي ليه؟ بيقول لي since the chloroplasts are not existed، لأن هو ما عندوش chloroplast in their cells. Decomposers get their food. طب بيجيب بقى أكله منين؟ through decomposing organic waste such as dead bodies. زي الكائنات الايه؟ الميتة. بيبدأ يفككها ويبدأ ايه؟ يتغذى عليها. تمام؟ يبقى أنا عندي such as dead
بعد plant remains بقايا النباتات and decayed food الأكل الإيه؟ الفاسد أو المتحلل. طيب examples of decomposers. إيه ال examples of decomposer عندي؟ some types of bacteria قلناها من شوية. some fungi such as bread mold fungus اللي هو بيبقى على العيش. تمام. طيب بيقول هنا importance of decomposers. هل الكائنات دي أو living organisms دي هل ليها فايدة؟ تمام. احنا دايما بنقرف من العفن نقرف الحاجات دي. هل دول ليهم فايدة؟ طبعا ليهم فايدة كبيرة جدا. أول حاجة نتخيل إن هو مش موجودين وحاجة باظت عندنا وفضلت في وشنا. تمام. ايه اللي هيحصل؟ طبعا هيجيب أمراض. فأول حاجة عادي بيقول إيه؟ get rid of or the organisms dead bodies. يعني إيه؟ بتخلصنا من get rid of أخدناها قبل كده. والصراحة هي عبارة عن إيه؟ يعني بيتخلص من أجسام الكائنات الميتة. طيب and the plant remains وأي نباتات باقية هو بيفككها كأنها مش موجودة. تمام. طب بعد ما يفككها بيوديها فين؟ تتفكك خالص لحد ما توصل للسايل. يعني بتعمل إيه مع السايل؟ increase the soil fertility. يعني increase the soil fertility يعني بخلي السايل دي مليانة بالغذاء. طب هتحتاجه في ايه؟ النبات اللي هيحتاجه بعد كده عشان ايه؟ بيعمل له absorption ويبدأ ايه؟ الغذاء ده يوصل للنبات من أول وجديد. طيب number 3 used in a lot of industries بيستخدم في الصناعات ومن أهم صناعاتها الأدوية زي البنسلين يستخرج من البنسلين. عندي هنا activity or exercise بيقول لي classify the following living organisms. عندي pictures لإيه living organisms هنا. بيقول لي classify the following living organisms according to their way of their feeding. يعني قلنا اهو way of feeding. يعني يقصد بيها ايه؟ يعني بياكل ازاي. يا اما هنقول يا اما producer consumer or decomposer. تمام. لو نقدر نحله نبعته يا ريت. عندي هنا summary. عندي photosynthesis process. عندي carbon dioxide gas sunlight water and minerals. قلنا قبل كده ان كل دول اللي بيدخلوا في الايه؟ في الفوتوسينثيسيس بروسيس 4 حاجات وبيخرج عندي الاكسجين والايه؟ sugar and starch. طيب types of living organisms لسه برضو قايلينها اللي هي producer consumer and decomposer واكزامبل عليه. كده احنا نعتبر خلصنا lesson 4. تمام. وان شاء الله باذن الله ندخل بعد كده على unit 2 وفي الفيديو الجاي باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.